السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي زنيد إسلام، أدرس في الصف الثاني مدرسة التقوى الإسلامية. إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمات. الآن أقول لكم خطبة وزلة حول الموضوع أهمية العلم. يا أيها الإخوان، إن العلم نور والجهل ظلمة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. رواه مسلم. قال